اول ما سحبت حزامي وفي واحدة من البلكونة عمالة بتهز.